هلا وحبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية. اليوم راح نغسل القطع مال شفاطة المطبخ وقواعد الطباخ، القطع مال قاعدة مال الطباخ. بيش راح نغسلها؟ راح نغسلها بغسالة الصحون. هنا اول شي طلعون السلة مالت الخواشيق على مود تكفي القاعدة مالت الطباخ بالسلة. طبعا هاي طريقة كلش مجربة، تفيد أمهات البيوت اللي كبار بالسن ما يقدرون يجلفون مثلا، يتعبون رأسا. طريقة سهلة كلش. حطيها بسلة الماعين وحطي وهناية وخلي هناية الكبسولة مالت الماعين. والطريقة كلش سهلة. زين، وتشغلون الغسالة وتتركوها لمدة ساعة، ساعة كاملة تطلع نظيفة مثل الورد. كل شي ما بيها، شغلة مريحة وكلش يعني سهلة بالنسبة لأم البيت. يا رب تعجبكم هاي الطريقة إن شاء الله، وأتمنى يا ربي تدعموني بلايك وسووا لي اشتراك، والله يوفقكم إن شاء الله ويتقبل صيامكم. شوفوا حبايبي بدأت تغسل، شوفوا شلون بدأت النظافة مالتها. طبعا هاي طريقة كلش مضمونة، جربوها والله ما تخسرون شي. ان شاء الله يا رب تجربوها وتعجبكم. حبايبي هسه رجعت لكم بالنتيجة النهائية. شوفوا الغسالة، شوفوا هنايا، شوفوا النظافة، شوفوا شقد نظيفة، كلش نظيفة. حتى السيبايات مالت الطباخ، طبعا أنا الطباخ اشتريته ويا البيت مستعمل، فمو على ايد وحدة صراحة، بس يعني الحمد لله ادى الغرض وطلعت نظيفة كلش يعني. هاي هنا عندنا السيبايات، هاي الثانية، شوفوا شقد نظيفة الحافة مالتها يعني كلها. اتمنى تجربون هاي الخطوة وتعجبكم وتترحمولي يعني وتدعولي، واتمنى تسوولي لايك واشتراك، وان شاء الله يا ربي كل ما اقدر اقدم لكم فيديوهات تفيدكم وتفيد البيت. شوفوا بناتي النتيجة النهائية شقد نظيفة القواعد، والقطع مالت الشفاط يعني حيل حيل نظيفة. شوفوا شقد نظيفة، ما بيها قطرة دهن. جربوها والله بنات يعني وادعولي ان شاء الله. زين، انتو تفيدكم امهات البيوت الموظفات. ان شاء الله يا ربي تعجبكم هاي التجربة، وان شاء الله يا ربي تسووا لايك واشتراك، وما قصر ابد وياكم. مع السلامة.